فيك والله. تعال شوي. خليك شو بك عم ترجعي؟ شو بك عم ترجعي؟ تعال سمير. تعال سمير. خليكي مع الكاميرا عم نشوفك. شو عم تستحي كمان؟ ما بتستحي لما بتسرقي؟ ما بتستحي لما بتسرقي؟ تعي لهون تعي. ما بتستحي لما بتسرقي؟ خلص سوري. لا مش سوري ابدا. روقي ما تعملي حركات. انت بعد وقفي. ليش انت لا؟ سوري. مش سوري ابدا. سوري هذه ما بقى ايش زبينه؟ هو معي خلص اي سوري فرجينا وقيس. بتجيبي وقيس خد المحل كله اخذتوه. صورها يا عبد. المحل كله شو بشلك؟ ما بدي شو خلص. تستحي بين ما بتستحي تسرقي؟ عم بقلبك وبقلبها. هون في بالجايبه كلها بعد يمكن تلاقي بعد في شو بدك؟ اتركي هاتي كمان. بتجيب شلحي كان ستيك. $500 بتاخذوا الاوراق. شلحي كان ستيك. يلا ما تعملي لي حركات. شلحي كان ستيك. شوفوا له الدرج شوفوا له لا الدرج. لا يلا انت كمان وقفي. اوعي تجربي تزيحي. شو بعمل؟ شو؟ لا شو بشلحك بنطلونك؟ ما بدي. لحظة سوري. شو؟ اتفضل.